السلام عليكم. غادي نعاود لكم اليوم قصه ديال واحد الطالب كيفاش كان كسول وكينسقط في امتحانات حتى انه تقبل في واحد الجامعه في امريكا. فبداو معايا القصه. سلام، انا طالب هندي. غادي تبدا القصه ديالي في السانكيام فاش كنا بدينا امتحانات. فكنت بصراحه كنحاول نراجع، كان خصني الحلم ديالي انني نتقبل في جامعه ديال الطب، ولكن جامعه الطب كتعرفوها خصها واحد النقطه تكون مميزه، وانا يلا كندي ديك 10 بالدرع باش كنديها. فنفس المشكل عندي كل عام، واخا كنحاول كيكون عندي ديك الحماس في الاول الدراسه انني نقرا انني هذا، ولكن غير مباشره فاش كتدخل الدراسه كنبقى نلعب، انا كنتفرج، انا كنخرج، انا في الملاهي، انا اليوم غادي نبدا، غدا غادي نبدا، بعدا غادي نبدا، حتى كنجبر باقي لي واحد السيمانه على امتحان ولا يومين ولا 3 ايام عاد كنبقى نراجع. فهذا هو المشكل اللي كان عندي دائما. دوز ديك السانكيا بنفس الطريقه، جا السيزيام عاود قلت ضروري خصني نحاول نزير راسي قبل ما تجيب بكالوريا باش انني ندخل لشي جامعه تكون واعره. ففاش وصلت من البكالوريا قررت انني ندفع عن الدراسه عن بعد، يعني ما يكونش عندي حضور ضروري. فقلت زعما غادي نستغل ديك الفرصه انني باش نراجع. يلا دازت السيمانه الاولانيه بديت كنراجع فيها، ومن بعد عاوتاني تكاسلت نفس الشيء. كدوز ليله كامله وانا كنتفرج في الافلام، كنلعب، كنتلهى في التليفون، ونهار كامل كنعس. يعني والديا فاش كيشوفوني كنعس في بالهم انني كنبات ليله كنقرا، وانا كنبات ليله كنلعب. الحاجه الوحيده اللي استفدت منها في داك الليالي اللي كنت كندوزهم وانا كنتفرج هي انني شبرت اللغه ديال اللونجلي شبرتها من الافلام. فهذه الحاجه الوحيده اللي مزيونه. اما فيزياء وكيمياء وديك المواد الصراحه ما كنت كنفهم فيهم حتى شي حاجه. فقررت انني نبقى نبحث في الانترنت شنو هما الجامعات اللي يقدروا يقبلوني. بحثت على جامعات في الهند، فما كاينش شي جامعه اللي هتقبلني. ففاش بحثت مزيان لقيت شي جامعات في امريكا كيقبلوا طلبه اللي هما خصهم يكونوا متفوقين، وكيعطيوهم حتى منح مدرسيه اللي كيكونوا مثلا مغتربين، يعني ماشي من نفس الدوله. مع انني من الهند يعني كانت عندي هذه الفرصه، ولكن الفرصه اللي ما عنديش هي انني النقطه ما عنديش. يعني انا بالدرا باش كنوصل لديك 10، وانا خصني نكون فوق 10، يعني خصني يكون واحد النقطه متميزه باش ندخل لديك الجامعات. فطاحت واحد بالي فكره انني ليش لا نزور النقط ديالي باش يقبلوني هاد الجامعه. فشفت شنو مطلوب مني، فكانوا كيقولوا هاد الجامعات في امريكا انهم خصهم النقط ديالي من 9 حتى بكالوريا، يعني النقط ديالي كاملين خصهم نسردالهم باش يشوفوا يعني واش غادي يقبلوني او لا. فانا شنو عملت؟ الخطه ديالي كانت محكمه. كان خصهم هما النقط من يعني يتسردوا من الايميل ديال المدرسه الى الايميل ديالي باش انني نسردالهم، يعني تكون الايميل ديال المدرسه. فاول حاجه فزورت النقط ديالي من 9 حتى البكالوريا، عملت الليسته ديال كل النقاط وعملت النقاط اللي بغيت انا. من بعد شريت كاشي ديال المدير وكشيتهم كاملين على اساس بحال هي المدرسه هي اللي كشات لي. هادشي هذا الصراحه كنت خطير فيه، كنت كنتقن داكشي بزاف، وكان خصني يكون داكشي بحال مسرد من الايميل ديال المدرسه. فمشيت عدت واحد الايميل مزيف على اساس انه ديال المدرسه، وكان مستحيل انهم يردوا بال انني غلطت فيها، حيت هادشي هذا كنت كنطير فيه. لا كان هادشي هذا يعني كنخدم العقل ديالي بحال كنخدم في هاد التخربيق هذا، راه كنت غادي نوصل، كنت ماشي غادي نكون طبيب وصافي، راه كنت غادي نكون احسن دكتور في العالم. ولكن مع الاسف في التخربيق كنطير فيه. فعملت واحد الملف ديالي وكتبت فيهم جميع الحاجات اللي زعما يقدروا مثلا يسقسيو عليا، حيت هما بحال كانوا مثلا مقابله علاش انك طلبتي تقرا في الجامعه ديالنا، علاش اخترتيها بالضبط. فانا استعنت بالذكاء الاصطناعي وجاوبتهم، يعني كوبي كولي صارت لهم ديك الاسئله اللي يقدروا مثلا يطرحوها. صافي بقيت كنستنى، وطلبت من جميع الجامعات اللي كاينه في امريكا. فطلبت منهم كاملين، يعني صارت لهم داك الطلب، وبقيت هيدا كنستنى. وداز واحد المده وبحال اللي كنت متوقع الصراحه حتى شي جامعه ما قبلتني، حتى شي وحده.
فمن بعد واحد مده صغيره واحد الجامعه قبلتني، وصراحه تصدمت حيت قبلتني، حيت هي من اكبر جامعه، يعني من احسن جامعه، يعني 25 جامعه اللي هما واعرين كاينه في امريكا، منهم هاد الجامعه هذه اللي قبلتني. فالصراحه فرحت بزاف، حسيت براسي بحال، فقلت انا والديا وهما فرحوا بزاف، واخا هما تصدموا الصراحه، ما فهموش كيفاش حتى انها يعني جامعه هيدا في امريكا قبلتني، وما عارفين النيفو ديالي. ولكن هيداك وقالوا ما نعرف، نكون مثلا زيرت راسي مع شافوني كنقصر بزاف، حسبي انني كنت كنقرا، يمكن قالوا زعما صافي يعني ديت واحد النقطه واعره. وهذه حيت حتى ديك التزوير ديال النقطه ديال البكالوريا راه وريتها حتى لوالديا، يعني ما عطيتهمش شي نقطه ديال بصح ديالي، عطيتهم اللي مزوره باش حتى هما نوهمهم انني مثلا ديت واحد النقطه واعره ويقولوها للعائله ونفتخر بها. فصافي عطاوني حتى الجامعه عطاتني التكلفه، يعني بحال المنحه اللي كنقولوا لها هنايا، من غير القدس اليومي يعني الماكله. فكان خصني نخلص 5000 دولار في العام ديال الاكل، تقريبا بالمغربيه 46 الف درهم. يعني والديا هما اللي كان خصهم يخلصوها لي، فانا صراحه ما كانش خصني هما يخلصوا عليا، حيت يبقاو دائما متحكمين فيا في ماشي شنو عملتي شنو هذا، وانا ما كانش خصني يتحكم فيا شي واحد. كان خصني نحس براسي انني حر، يعني تما حر، يكونوا فلوسي في يدي، نتحكم فيهم كيف ما بغيت، ما يتدخل فيا حتى شي واحد. انا عارفه كما تقولوا لي هادشي غلط، دابا عاد عرفت بالغلط ديالي، ولكن ديك الساعه انا هذا هو التفكير ديالي، كنت كنحس براسي انني خصني نكون تما حر. فعملت واحد الخطه، وعملت واحد شهاده ديال الوفاه ديال الوالد ديالي مزيفه. صارت الجامعه قلت لهم بانه الوالد ديالي توفى بواحد المرض خطير وفمات، والوالده يعني ما عندهاش الفلوس، ديك الفلوس اللي كان خدام، يعني بحال الوالد ديالي كان خدام مع الحكومه ورجع كيعطيوها النصف ديال الراتب، يعني هما ما يقدروش يصرفوا لي ديك الفلوس كاملين، فهما خداوها بجديه وثقوا فيا، فبقاو كيخلصوا لي كلشي، السكن والدراسه والاكل كلشي كانوا كيخلصوه لي الحمد لله. فمهم بدات الدراسه وبداو امتحانات، فقلت صافي من اليوم غادي نبدا نراجع، ننسى كلشي ونبقى نراجع حتى انني ندير نقاط مزيانه. فنفس الشيء يلا كنحاول انني نراجع، ما عرفتش علاش العقل ديالي ما كانش عندي في المذاكره مره، يلا كنجي نبدا صافي كنبقى نقول اليوم غدا اليوم غدا، نفس الشيء بحال سناس الحاجه السهله. فحتى جاو امتحانات وكان خصني ضروري على الاقل ندي 3/4 في واحد الامتحان. ففاش بدينا امتحانات جات من بالي واحد فكره، انني غادي نخلي المالكه ديالي برا وغادي ندخل، وكان في قسم 100 طالب، يعني 100 طالب غادي يدوز امتحان، وانا جلست حدا الباب ديال الفصل، بقيت جالس كنستنى، فرقوا لنا الاوراق ديالنا ديال الامتحانات. وفاش شفت الاستاذ ملاهي يعني مع طلبه اخرين، خرجت وجبت من المحفظه ديالي الانترنت، وبقيت كنسجل داكشي في بيسي وهذا، ونقلت كلشي ودخلت. وفي الساعه اللي كانوا خارجين فيها الطلبه وكانوا كيعطيو الاوراق ديالهم، المهم كتكون الدنيا عامره ديك الساعه، حتى واحد ما رد لي بال. عطيت حتى انا الورقه ديالي وعملت نفس الطريقه مع امتحانات كاملين، وجبت 4/4 في النقطه. فواخا هكاك كان خصني نخدم، حيت بغيت نخرج، بغيت نسافر، بغيت بزاف ديال الاحتياجات، وكان خصني نخدم. ولكن في نفس الوقت كان عندنا في الطلبه ممنوع انهم يخدموا وحنا كنقراو، حيت كنا يعني كنشبروا منح، كان خصهم الوقت ديالنا كامل يكون غير في الدراسه. فقررت انني ندفع سيفيات نخدامين اللي هما عن بعد، وعملت واحد سيفي مزيف على اساس انني ماشي طالب، وصرت واحد 100 حتى 150 شركه صرت لهم، وتقبلت في واحد الخدمه. كنت غير كنقابل ايميلات، بعض المرات كنجاوب على تليفونات، والحمد لله كانوا كيخلصوني واحد 1500 دولار في الشهر، تقريبا 13000 درهم مغربيه.
فدائما كخاف عندك يعيقوا بيا شي نهار الجامعه، ولكن الحمد لله لحد الان باقي ما عرفوني شي وكنعمل كلشي اللي بغيت. هذه هي الرساله اللي كان مسرد هذا الطالب الهندي لواحد الموقع، كانوا كيسردوا القصص ديالهم هو بالغباء، يعني واخا هو ذكي ولكن غبي انه سرد هذه الرساله وكان السبب في انه يتعرف. فهاد الادمين ديال هاد الموقع هذا شاف الرساله، وفاش شافو بقى كيبحث عليه وبقى كيبحث من جامعه هو كيقرا، فعرفش من جامعه ومن بعد سرد كلشي للجامعه وعمل طلب. فصافي فاش الادمين سرد الطلب ديال التحقق وهادي، فتاكدوا من جميع المعلومات وفعلا جبروا داكشي مزيف. فصافي ديك الساعه قبضوا عليه، قبضوا على هاد الطالب الهندي ودخلوه للحبس 3 شهور وعطاوه غرامه ماليه باش يخلصها 8 شحال 85 الف دولار، اللي هي 78 مليون سنتيم باش يخلصها. ولكن الجامعه تنازلت على الفلوس، ولكن دخل الحبس وتفصل على الجامعه وصردوه للهند. يعني ملي دوز مده ديال 3 شهور في الحبس صردوه للهند، وهذه هي كانت النهايه ديال هذا الطالب المزيف. وفي الاخير كنقول لكم ان التزوير والغش عمرهم ما كانوا طريق للنجاح الحقيقي. في الدين ديالنا الصدق امانه والكذب والغش من الامور المحرمه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا. يمكن الانسان يربح مؤقتا في الكذب، ولكن الحقيقه في النهايه كتخرج والثمن كيكون غالي بزاف. الا عجبتكم القصه وصلتوا حتى لهنا كنتمنىكم تعملوا لي جيم وكومونتير، والسلام عليكم.